كيفاش كيجي الامتحان الجهوي؟ Donc هذا هو الموضوع ديال هذا الفيديو هذا. ما غادي نقول لكم لا partager ولا ديروا like ولا حتى شي حاجه. درت معكم ما فيه الكفايه، خدمت معكم، درت معكم مجهود جد مضاعف. ما بقى لي الا نتمنى لكم حظ موفق. غادي نبدا نوريكم هذا المثال هذا نوريكم غير يعني النقط الاساسية اللي جات في هذا الامتحان هذا. ولا لقيت عليه التفاعل في هذا الفيديو هذا، غادي ندير لكم هذا التصحيح هذا en détail. صافي، هذا امتحان ديال الجهة ديال سوس ماسا، هاي مكتوبة هنا سوس ماسا بالنسبة للموسم اللي فات 2025. غادي يحط لكم الورقة بحال هكا ديال SVT. Donc اول حاجة غادي نشوفها، شوف شحال عدد الصفحات اللي عندي. قلبوا مزيان الصفحات اللي عندكم، بحال مثلا هذه الصفحة 1/4، شوفوا 1/4، 2/4، قلبوهم كاملين حتى توصلوا 4/4. ما تنساش ان هنا المدة ديال الانجاز غادي تكون غير ساعة. بالنسبة هنا كما كنقول لكم ديما، ما تكتبوش في هذه البلاصة اللي تحت هنا، من المقص لتحت ما تكتبوش، من المقص لتحت، حيت هاد la partie كتقص. كتبوا هنا الاسم العائلي والشخصي ديالكم، المهم هنا المعلومات الخاصة بكم، وهنا الرقم ديال الامتحان هنا. صافي، غادي يجيب لكم واحد الرقم ديال الامتحان غادي تكتبوه هنا. واخا غادي تجي لهنا غادي تشوف، شوف مثلا هادو QCM. الحاجة اللي كنركز لك عليها ديما هو هنا، شوف هنا واش une seule réponse est correcte ولا les propositions correctes. الا كانت غير وحده يعني راه غير وحده غادي تختار، ماشي اكثر من وحده. في هذا المثال هنا قال لك une seule réponse est correcte، وحده اللي صحيحه، donc غادي يختار الجواب الصحيح. ال vaccination كتعتمد على la mémoire immunitaire. Le nerf rachidien هو conducteur mixte، كينقل sensitif و moteur، بحال le nerf rachidien بحال le nerf sciatique. L'unité structurelle ديال le muscle هي la fibre musculaire ولا la cellule musculaire. Le centre ديال la sensibilité consciente كاين في المخ. صافي، هنا غادي عادة كتحط بزاف هاد المراحل ديال la phagocytose. هاد المراحل ديال la phagocytose تحاول تتعرف على هاد المراحل هادو. كي تشوف هذا مفتت هنا في الوسط راك في la digestion، كي تشوف هذا خارج على برا راك في l'expulsion ولا le rejet de déchets، كي تشوف هذا يلاه كيتفيكس هنا كنتكلم على la fixation ولا l'adhésion. وهنا ملي كتحيط عليه هنايا هاد ال phagocyte par هاد اللي كتسموا les pseudopodes، فهنا غادي تسميها l'ingestion ولا l'absorption. كانوا عاطينك خلاص المراحل تعمرهم غادي تعمرهم، ما كانوش عاطينهم لك غادي تحفظهم كيما راهم وتكتبهم. هنا هاد الحبات اللي هنا يقدروا يعطيكم يقول لكم اعطيني السميات ديالهم، هادو كيتسماو lysosomes، lysosomes. وهذا في هاد الحالة اللي كتقوم بهاد العملية كتسمى polynucléaire. صافي، هاد الخلية كتسمى polynucléaire. هنا غادي تشوف صحيح او خطا، تتبوزي الفيديو تشوف مع راسك. هنا citer deux pratiques، يعني ممارسات اللي كتهدد الجهاز العصبي، بحال مثلا la consommation ديال la drogue، consommation ديال l'alcool. هنا اللي كتهدد الجهاز العضلي بحال مثلا le manque d'activité physique. صافي، donc مثلا ولا ال dopage، تعاطي المنشطات، le port des charges lourdes sans précaution، اخذ الاوزان الثقيلة بدون احتياطات. واخا سيدي مزيان، نمشي للوضعيه الثانية. الوضعية الثانية عادة كيعطيوك واحد الوضعية في الجهاز العصبي ولا هنا عطاهم واحد الوضعية كتعلق بواحد العصب اللي كتسمى le nerf ulnaire. صافي، هنا شنو مطلوب مني؟ غادي تبين بان هاد le nerf هذا راه le nerf mixte، عصب مختلط. كيفاش تعرف انه مختلط؟ يعني كيوصل l'influx nerveux sensitif et moteur. فهنا في الوضعية ديال التمرين كيقول لك بان هاد الشخص هذا عنده مثلا baisse de sensibilité وعنده difficulté de la flexion، يعني هنا عنده مشاكل في الحركة وعنده مشاكل في الاحساس. ف l'endommagement ديال le nerf فاش كيتعرض هذا للتلف، هاد le nerf ulnaire كيدير des troubles sensitifs et moteurs. صافي، كيدير مشاكل في الاحساس وفي الحركة. Donc ce nerf conduit، donc هاد العصب هذا كينقل السيالة الحسية والحركيه. C'est pourquoi كنسميوه واحد le nerf اللي هو mixte. مزيان، هنا كيجي في النص، هنا في هاد الوضعية ديال النص هنا، غير من الوثائق، شوف غير من الوثائق غادي نبقى نخرج الاسئلة. هنا غادي يقول لك بان هذا الشخص هذا عنده flexion، عنده مشاكل في la flexion du quatrième et cinquième doigt. هاي فرع عندكم مكتوب هنا، راه في le stade numéro 2، راه في المرحلة الثانية. غادي يقول لك حدد لي اش من ستاد كيعاني من هذا الشخص هذا، اش من مرحلة كيعاني من هذا الشخص هذا. غادي تجي تقول له le stade الثاني. علاش justification؟ حيت هاد le patient هذا، هاد الشخص هذا عنده هاد المشاكل هادو، baisse de sensibilité و difficulté ديال هادو، وهادو اللي كاينين في le stade numéro 2. هنا خلاص كيجي كيقول لك قارن. قارن la vitesse de conduction. Individu sain و jeune patient، D1، D2، D3، هما فين راهم؟ D1، D2، D3، تقارن بيناتهم، اش كتلاحظ هنا؟ بالنسبة ل D1 و D3 راه عندهم نفس السرعه، la même. هنا كنوريك المهارة ديال المقارنه. وبالنسبة ل D2، بالنسبة للشخص اللي هو مريض، la vitesse راها ناقصه، moins ناقصه مقارنة مع هذا اللي ماشي مريض. Donc هذا ال D2، هذا العصب ال D2 ما كينقلش بزاف ديال الرسالة العصبيه، جاي في المنطقة ديال le coude، هنا في ال coude. زيد كمل، فين حنا وصلنا دروك؟ هاي فراه، هاي فراه هنا قارنا. Donc قال لك هنا la vitesse de conduction ديال l'influx nerveux moteur sont identiques، راها متساوية عند les deux individus. فين؟ في D1 و D3. بينما في le segment D2، la vitesse de conduction diminue عند الشخص اللي هو مريض، كتنقص عند الشخص اللي هو مريض. Donc يقول لك هنا استنتج المنطقة اللي مصابه عند الشخص. المنطقة المصابة هي كما قلت لكم هي D2، حيت ما كتنقلش l'influx nerveux. Donc la partie endommagée هي la partie اللي كاينه تحت ال coude، اللي هو le segment رقم 2. اذا هنا من بعد ما قريت الوضعية كذا منا الى اخره، اش غادي تشوف هنايا؟ بان هذا الشخص هذا كيستعمل بزاف ال portable، التليفون. هادشي واش كيدير له؟ كيدير له la flexion prolongée ديال le bras. غادي نخليكم تقراو هادشي بالتفصيل باش تعرفوا كيفاش جاوبنا على هادشي. كيستخدم يعني التليفون بزاف، كيبقى طاوي بزاف ال bras ديالو، هادشي كيضغط على داك العصب في المنطقة ديال ال coude. اش كيدير هادشي؟ كيتلف له داك le nerf هذاك، داك العصب هذاك. ولا تتلف له هذاك العصب هذاك، كتنقص السرعة ديال الانتقال ديال l'influx nerveux، que ce soit moteur ولا sensitif، وهادشي كيدير له مشاكل في الاحساس وفي الحركة ديال اليدين ديالو. هنا عندكم وضعية تقراوها مزيان الوضعية هذه. كيجي كيقول لك هنا l'enfant malade، l'enfant sain و les valeurs normales. هما فراه هادو هما les éléments immunitaires، هادو هما العناصر اللي كنقارنو، صافي. Donc كنقارنو lymphocytes T، lymphocytes B و les anticorps. غادي يجي غادي يقول لك شكون هما les valeurs اللي راهم anormales، شكون هما اللي راهم anormales هنا. Donc اللي راهم anormales هي ال lymphocytes T راها zéro، و les anticorps ها راهم zéro zéro zéro. ها كيفاش خص تكون la valeur ديالهم. زيد اسيدي، قال اقترح فرضية ب l'absence ديال علاش هذاك ما عندوش les anticorps، شنو هو الفرق اللي كاين بالنسبة علاش هذا فرز les anticorps هذا وهذا ما فرزش les anticorps. Donc الاختلاف اللي كاين هو ان هذا ما عندوش ال lymphocyte T، هذا ما عندوش ال lymphocyte T، هذا عنده ال lymphocyte T. Donc ربما ال lymphocyte T عندها دور في انتاج ديال les anticorps، صافي. راه مكتوبة هنايا، هاي الفرضيه، poser وقرا مع راسك. Donc غادي نحاول ما ندير لا مونتاج لا والو، حيت كيما قلت لكم يعني عييت بزاف، ما لقيتش تفاعل بزاف في القناه. نتمنى هذا العمل اللي كنت درتو يعني في سبيل الله باش تنجحوا، وهذا الشيء اللي كاين، صافي. هنا عندكم واحد الوضعية هنايا، شوفوا les milieux اللي داروا هنا. داروا lymphocyte B و l'antigène، lymphocyte T l'antigène، هنا داروا B و T l'antigène. ف شكون هما قالك الحالات اللي كيكون فيها انتاج كبير ديال les anticorps؟ في الحالة الثالثة خص يكون فيها ال lymphocyte B و T بجوج. فهاد العملية كيفاش كنسميها؟ هاد العملية كنسميها la coopération cellulaire، التعاون الخلوي. اذا واش كيوقع هنا في الشخص باش يفرز les anticorps؟ اول حاجة كتجي مرحلة D، فاذا كان عنده l'absence ديال les lymphocytes T، ياك؟ نشوفوا دابا الخلل علاش ما عندوش les anticorps. الا كان عنده l'absence ديال T، هنا كنتكلموا على T4، هي اللي كت activer المناعه. هادشي واش غادي يدير؟ ما غاديش ت activer lymphocyte B، صافي، ما غاديش تنتج les anticorps، وبالتالي غادي développer الامراض عند الشخص. الى اللقاء.